السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم حبيت نحكي في واحد الحاجة اللي رانا نشوفو فيها بزاف هذه الايامات، وهما تاع افكار المشاريع الجديدة اللي راهم يجيبو فيها اليوتيوبرز. عاد لي تنوض تقول لك انا جبت لك مشروع جديد، انايا روحي شوفي ديري معايا، روحي دخلي معايا في المجموعة تاعي، راح تربحي دراهم وانتي من دارك بلا راس مال. وعلاه راكم تكذبوا؟ وعلاه راكم تكذبوا عليهم؟ قولي انا اللي راح نستفاد وانا اللي راح ندخل دراهم، وهذا المشروع انا اللي راح نربح منه ماشي الاخرين. تستغفلوا في الناس وفي بالكم هذه حاجة مليحة وحاجه سهلة وما تحاسبوش عليها. بدينا بمشروع DXN، كل يوم تخرج لنا وحده، البنات روحوا، البنات ديروا، البنات سجلوا، البنات هذا مشروع العمر، البنات شوفي انا كيفاه وليت بشهريتي، البنات شوفي. هو ما كانش مشروع ما كانش هذا المشروع، ما كانش اصلا مشروع، اسم كاين بصح الحقيقة ما كانش. استغفلتوا ناس بزاف ولعبتوا على ناس ياسر، وحنا نعرفوا الشعب تاعنا يموت على التقرعيج ويموت على الحوايج هذو. نتوما لقيتو راحتكم، زدتو شوية هكذا كي خلاص صافي درتو رايكم في المشروع الاول، زدتو جبتو لهم New Vision، مشروع ساهل تخدمي من الدار، ما عندكش راس مال، تخدمي وتجيبي حتى 7 ملايين. 7 ملايين على بالك بلي تخدمي الليل والنهار، تخدمي الليل والنهار وما تجيبيهمش في شهر. حبيتي ناس قاعدة في دارها وما على باليش واش راهي دير، تجيب ويعطيها واحد 7 ملايين. ما تستغفلوش الناس، ما تلعبوش بالناس. كما ماشي كي طحتي في وحده جايحه وما تعرفش المخلوقانيه تبداي انتي تلعبي في لعبك، خمي وراكي رايحة تطلعي على ظهر الناس، ومن بعد حدوم لك هذوك الملايين اللي راهم عندك، راح يدوموا لك هذوك الدراهم، ما يدومولكش، يدوم لك الله فعلك اللي خدمتي به، يدوم لك خدمتك ويدوم لك واش قلتي. حشموا شوية على ارواحكم، طلعتوا les chaînes على ظهر الناس، طلعتوا قنواتكم كامل على ظهر الشعب. ما كانش نهار وحده فيكم غلطت وقالت روحوا البنات نوري لكم كيفاه ديروا قناة تاع يوتيوب وكيفاه تربحوا منها. ما كانش وحده فيكم غلطت وقالت باللي اليوتيوب فيه دراهم كبيرة، كانش حتى وحده. جيبوها لي اللي قالت. تمسخروا بالناس نتوما. déjà نتوما الحوايج اللي درتوهم كامل في حياتكم 50% من دراهم اليوتيوب، 50% من دراهم اليوتيوب. اغلطوا نهار وقولوا لهم البنات روحوا نوري لكم كيفاه ديروا قناة يوتيوب، روحوا نقول لكم بلي اليوتيوب فيه دراهم كبيرة، بلي قادرة تدخلي دراهم، ماشي تدخلي وانتيا قاعدة، تدخلي وانتي تخدمي، باينة بلي ديري فيديو مليح، تخدمي على القناة تاعك، كل يوم تحطي فيديو، هو صح فيه تعب بصح تدخلي به دراهم. جايين تقولوا لهم روحوا نديروا لكم مشروع وتربحوا فيه دراهم وانتم قاعدين في الدار. ما كانش حتى واحد يمد لك الدراهم وانت قاعد، ما كانش. وريهولي انا نروح ليه. حنا راح نخدموا الليل والنهار، ما لحقناش حنايا 3 ملايين للشهر. بركة ما تستغفلوا في الناس، بركة ما تلعبوا عليهم، حرام عليكم. وتجيو داخلينها زعما بالدين وقال الله وقال الرسول وما على باليش كيف، وحكا بالدراهم هذوك راني رايحة للحج، وبالدراهم هذوك راني رايحة من مسخرو. تقولي بالدراهم هذوك، بالدراهم هذوك راني درت طوموبيل، بالدراهم تاع اليوتيوب راني خدمت داري، بالدراهم تاع اليوتيوب راني خدمت كوزينتي اللي تسوى 60 مليون، تسوى 100 مليون. والله جيت نعتي لها منتوج وتقولي لها هذا المنتوج راهو هايل البنات خدموا بهذا. يا نتوما تمسخروا بالناس، تلعبوا بهم، ما تحشموش، ما تخافوش من ربي، والله غير وجعتونا قلوبنا. الناس كامل فايقتكم باللي راكم تلعبوا، حرام عليكم. خموا في الشبر هذاك اللي ترقدوا فيه، خموا باش تلاقيو ربي بالفعل تاعكم. عدت لي تنوض منكم على الصباح. تبدا البنات جبت لكم مشروع العمر البنات، مشروع العمر البنات، منتوج هايل البنات ما كانش كيفو. روحوا انضموا لينا، هاو الواتساب، هاو الفيسبوك، هاو الانستغرام، هاو قولوا لهم باللي تقدروا تدخلوا دراهم منا، تقدروا تدخلوا دراهم منا، من الحوايج اللي باينين، ماشي من مشروع ما كانش اصلا وهمي. حاصول ربي يهديكم، ولا ما هداكمش ربي يديكم. هذه واش نقدر نقول لكم، parce que زدتوا عليها بزاف وكثرتوا على ما وصاكم، مستغفلوش الناس. انا نقولها ونعاودها، طلعتوا على ظهر الشعب، على الاقل ديروا حاجة تشكروا بها الشعب هذاك اللي طلع لكم نيشان تاعكم. نتوما من بعد تدخلوا، ما تنساوش ال j'aime، ما تنساوش ال commentaire، ما تنساوش تبارطاجيو، ما تنساوش. وعلاه نتوما ما تفكروش هذوك اللي راهم يتفرجوا فيكم؟ اسيدي اخسري نهار ديري لهم فيديو، قولي لهم البنات هاو ليك اليوتيوب، هاو كيفاه ديري، هاو كيفاه تخدمي وتدخلي بها دراهم. هذيك لا لا، هذيك كاينه منها. المهم ما نكثرش الحديث، ربي يهدينا اجمعين، وبركة وما تستغفلوا في الناس، والسلام عليكم.